صباح الخير وصباح النور وصباح كل شيء جميل. ان شاء الله هاد السيمانة نعطيكم طاقة جميله. قول لي بارك علينا من العقصه وعيلة. ووو لا برد. فايقه غندير شي حاجة مقاده نبدا بها سيمانتي، هي ال sport. حالفه على ال sport هاد السيمانه. صافي عيقت، صافي نهيله صحصحي معنا صاحبتي شي شويه. ويلي وليتي فيك العقص، ياك لاباس؟ لا لا، ان شاء الله ان شاء الله غنكون مزيان ان شاء الله. وحبيت نقول لكم صباح النور وصباح النور وصباح الخير وصباح كل شيء جميلة صديقاتي. ولا عندي ادمان، عرفتوا شنو فطوري؟ ولا الجبن مع حريشه صغيره، جوج حريشات، وحده ديال الزيتون وحده ديال ال fromage، عسيله مع كويس داتاي مسوس. هذا فطوري ولا chaque jour. ناخذ البرقوقه les couches ديالها. الله، احسن حاجة هي يكون تحت منك شي سوبر ماركت كبير بحال هكا تقداي منه. عرفتي كنا حنا هنايا باش نتقداو شي حاجه، يلا حل هذا جديد، كنا خاصنا نهزو الطوموبيل باش نتقداو. سكتي، غادي فاش غنرحلو وغنمشيو من هاد Triangle d'Or، ما عرفتش كيفاش غندير وانا مولفه هنا كلشي حدايا وغنمشي لواحد اسكتو. واختي واختي، شوفوا شكون اللي تيفطر معايا. واختي شوفوا شكون هاد الزين، هذيك مولات الشعر الكحل. اختي اختي، شفتي تضرب لك حتى هي مسمن على قلبها. شوف انت اختي، انت راك بنتي، انت راك برقوقتي، انت راك حموصتي. شكون حموصتي انا؟ شكون؟ شوفي شوفي انا الدنيا عندي كي دايره. شوفي فراسكم لقيت واحد الموقع واعر، قديت منه شي حاجة ديال البلاستيك، وهذا اللي خطير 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 خطير. واقيلا تيجيبوا داكشي من الشينوا، واعر. راه مازال غندير معكم واحد ال vlog شنو تقديت وداك الشيء والكوزينه. الكوزينة راه ساهله، داكشي زاز. انا نعطيكم شنو موجدين الغدا. راه كنت صورتها معكم داك النهار، عرفتي؟ لذيذة لذيذة لذيذه، كفيته فنه. راه partagيتها معكم ونعاود ن partager معكم la vidéo، غير اللي مختلف في la vidéo هي هاد المرة درت معاها salade. غنقول لكم كتحمق هاد la salade، فيها l'avocat وفيها tomates cerises وفيها فلفله مشوية حمراء ماشي خضراء، وزيد عليها الخيار بالقشره ديالو، زيد عليها لالا البصله حمراء، وزيدي عليها ال maïs، وزيدي عليها القزبر ومعدنوس والملحه، البزار، زيت العود والخل ولا الحامض، يا الخل يا الحامض، الخل ديال الحامض ولا الحامض. ما يمكنش كي كتجي غزاله، بالاخص الا كان ال maïs زوين. و la recette ديال البطاطا وداكشي نحطها لكم في story. شي بسم الله، نبدا بالبطيطه ديالي. غندير فيها زويته ديال العود، ثومه بودر. مهم جدا مهم جدا مهم جدا، paprika fumée عند العطار ولا هادي، انا كتعجبني هادي لذيذه. البزار، بابريكا العادية مليحه. عندكم السودانية وكيعجبكم الحار زيدوها حتى هي، انا مع الرضاعة ما نقدرش. air fryer ولا الفران، نوزعوه على الفرن. Pour la sauce، cornichons، mayonnaise و كيتشوب. المايونيز يكون اكثر من الكيتشوب. الله اكبر، سهلة. وشوية الموطارد. كفيته ديالنا، ثومه poudre، paprika fumée، البصله، البزار، شوية ديال الصوجه خفيفه. نبعث بحال هكا، نزيد عليها fromage cheddar. راه غير هاد الكفيته بوحدها راه ما يمكنش كي تجي واحد اللذة واحد اللذه. تقدروا تاكلوها بخبيز ولا ديروها في ساندويتش. البطيطه ديالنا كفيته. Tomates cerises, l'avocat, roquette et la sauce الوسط. وما ننساوش الزنجلان اللي الفوائد ديالو كثيره. دخلوه ليكم ولوليداتكم في الماكله. يا سلام فراسكم، قسما بالله العظيم الا يلاه كنشوف هذا الشيء. يلا تخيلوا، البارح انا كنت out، رميت التليفون هادشي، وبان لي دخلت واحد story قبيلات، بانت لي شي حاجة ما ركزتش فيها. دور تبين ليا اسافي وسميتو. يا الله، الله يسترنا والله يحفظنا والله يحفظ اهل اسفي يا ربي. وراه حتى غدا راه كاينه شي شتا، قال لك مجهده هنايا في كازا. ردوا البال ودخلوا لديوركم، منها انا وجبد. الله يسترنا والله يعطيها لينا على قد النفع يا ربي، الله يعطيها لينا على قد النفع. ديما تتسولوني على الروز اللي كنستخدم في الكبسه، هو هذا تيلدا. تيلدا زوين، الثمن ديال الكيلو 71 درهم، هادشي اللي عطا الله. وهذا غنجربو، الا صدق غنقولها لكم. خديته، normalement كناخذ تيلدا ديال 5 كيلو، ما كاينش، غنجرب في بلاصتو هاد مندي وثمنه moins cher. غنجربو، الا مزيان غنقولها لكم فاش نصاوب به الكبسه. المهم باش يكتبوا ارز بسمتي هندي فاخر، يقدر يكون زوين، يقدر يكون زوين، خصو ما يتعجنش. Sinon كاين واحد اخر ماشي بحال تيلدا mais غلا منه، mais ما كاينش فرق ما بيناتهم بزاف، donc خذوا تيلدا وانا نقول لكم على هذا المندي كي داير. شوفوا هاد la gamme غزاله غزاله ديال الشعر. انا ها هو اللي كندير دابا. البنات اللي كيطيح لهم شعرهم، خدي هذا mais خدي معاه ضروري هذا. البنات اللي كيطيح لهم شعرهم وتيتبعوا traitement، خدي هذا، واعر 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 واعر. عرفتي شحال كيرغوي وكينقي الفروه ديال الراس؟ وهذا وال conditioner ديالهم، هذا هو اللي كندير دابا. كنت ندير ال rose، عقلتو في الصيف، وكنت ندير الزرق هو الاول باش بديت هاد la gamme هادي. Les masques ديالهم اللي بحال هكا هما واعرين. شوفوا، ردوا بالكم، كورونا منتشره. عرفتي شنو هي منتشره؟ اللي فيه داك الرواح الخايب غير ديري ال test. غير علاش شحال كنعرف فيه كورونا، ما يمكنش. انا راه ندور ندور وناخذ في بروبوليس. هذا غير خودي اختي يعاونك، خودي من ال pharmacien propolis، فيه حتى المورينغا. شي البنات اللي المناعة ديالهم قليله ولا اللي مروحة ولا اللي كيتكرفس عليها البرد، اللي كيتكر من كحه، من مناخر، من راس، من هذا واعر واعر. راه الرحمة ديال سيدي ربي راه هو اللي معاوني. عرفتي شحال صحاباتنا جلست معاهم فيهم كورونا؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله ما سقاتش فيا. هذا كيعلي المناعه. شوفوا، انا نصور لكم تصويره ونشرح لكم عليه. خذوه.